انيس حاج موسى حرفيا راه يمثل نصف فريق فينورد هذه la saison، اهداف، تمريرات، اداء، كل ما يشتهيه قلبك ويهواه، ومن الفوق capitaine d'équipe. ومن بعد يجي واحد ما يفقه والو في البالون يقول لك لاعب استعراضي وما يستاهلش يلعب اساسي في المنتخب الوطني، خاصة في وجود رياض محرز. اه ربي، كي نسمع هذا الكلام نحب نهبل. المصغر راه داير كراعه في l'équipe هذه، يهاجم، يدافع، يصنع اللعب، ومن الفوق يمتعك بالون. صح في وقت فات كانت عنده بعض اللمسات الزايده، mais دوك نضج اكثر ولا يلعب من اجل الفريق. هادو اللاعبين من نوع حاج موسى لو كان يكون معاهم مهاجم مليح وقناص، صدقني غير تخلص la saison تلقاه خارج فايت 20 assists. نفس الشيء واش راه صاري ما الى قبل في باري FC، يدير كلش، يمد للمهاجم، بصح السيد مهبول، واش راح دير؟ نرجع لكم النقطة قائد الفريق. t'imagines انت فون بيرسي مهبول كي عطالو شارة القياده، malgré كاين شحال من joueur قديم عليه وكبير عليه في الفريق، بصح هو مدها الحاج موسى اللي عمره 23 سنة برك. هنا تفهم بلي راه يشوف فيه النجم فوق العاده. بعد يجي الماتش تاع l'équipe nationale تلقاه دكا المحرز اللي من سنوات يلعب واقف. ما رانيش نقلل من قيمة محرز، بصح حاليا راهم بزاف des joueurs في l'équipe nationale يستحقوا الفرصة باش يلعبوا titulaires على حسابه. وراكم شفتوا انيس حاج موسى واش دار في الماتش الاخر تاع السعوديه، malgré يلعب في نفس المركز مع رياض محرز.